مساء الخير جمهوري العزيز، كل عام وانتم بألف صحة وسلام، سنة محبة وسلامة على الكل. مثل ما تعرفون مسيرتنا احنا مسيرة إنسانية تحمل دائما معها المحبة والسلام. فصار لازم أرد على بعض الشائعات، للأسف أنه ما أعرف كيف بعض الناس سمح لهم ضميرهم أنه أن يحاولوا يشوهوا صور الآخرين. يعني حتى الصورة الجميلة اللي رحت فيها أنا العراق قبل 7 سنوات مع اليونيسيف، أنه حتى أخدم قضية بلدي وأقدم شيء لأطفالنا في العراق، أخذوها وحوروها أنه صار يقولون أدعم قضية ضد قضية، أدعم جهة ضد جهة، أتبرع بملايين هنا وأتبرع بملايين هنا. هذا الكلام أعتقد غير منطقي وما إلى أي صحة وما إلى أي حتى معنى. للأسف أنه نقول لهؤلاء الناس أنه أحسن لكم أن تراجعوا ضميركم وتراجعوا نفوسكم. أنتم هم عندكم عوائل وعندكم ناس ما تحبوا تظلمون الآخرين بالأكاذيب اللي قاعد تطلعوها. والحمد لله والشكر على ما قدمناه، والحمد لله والشكر أنا دائما راسي مرفوع بما انقذنا من أعمال، بما انقذنا من إنسانية، بما نرسل الرسالة لكل العالم. احنا رسالة محبة وسلام، ودائما غير الحب ما موجود في داخلي، لأني أحبكم أغني.